بزبيز والبطن وبتاع وكماني مش مجنزة ولا راسي. ممكن ما تضحكوش عشان انتم موتريني. شخصيتي انا بكره الهزيتيشن فشخ في حاجات اللي انا مش عارفها. انا مثلا رايح حته مش عارف ايه اللي هيحصل ببقى جوه ايه ده ما عنديش لو طب يلا نروح نكتشف. دي مش دايما بكره اني بخاف من الضلمه كتير لان بيبقى شكلي عيل قدام الناس حتى لو اختي الصغيره. بحب الاكل فشخ يعني دلوقتي في مرحله لازم اخس علشان يبقى شكلي محترم شويه. انا مفيش بوبوهات مفيش كروش. طب انت بتكرهي ايه فيا؟ مودي انا مودي فشخ يا جماعه. الله بحب الباشن اللي عندي للمزيكا فشخ. بحب ان انا ساعات بعرف اقلب كل حاجه اوكويد فشخ. something I'm good at. احنا كنا في ميتنج مع شركه كبيره فشخ بنتكلم علشان شغلانه كبيره فشخ بفلوس كتير وبتاع وحد من الهادز بتوع الشركه دي كان موجود فبيقول لي يعني بيقترح حاجه يعني وهي ساوندد تو مي فيري ريديكولس وعبيطه فشخ يعني اللي هو لو ابن خالتي جاي لها عليه فاهمه. بس فهو قال كده فقمت مطلع وايبس قلت له امسح الخرا اللي طالع من بقك. هو الفكره دي ما اتعملتش ومضينا العقد وكانت كانت تمام اللي هو انت تعبني جامد يلا. فاملي اولويز كامز فيرست بعد كده شغل ده دايما طول حياتي. بقيت بلبس شراب في الشتاء ده جديد. انا يا جماعه ما كنتش بلبس شرابات وابتديت البس شرابات. الحوار ده جديد فشخ. كارما دي عينيكوا يا ولاد. Fucking tired of the Photoshop. Show me something natural like Afro.